مصباح ادم مروان دو فيزيو لايت. نبدا. اسمي مصباح ادم مروان، زايد في الجولف، année 2006، ونمارس رياضة جيدو ورياضة street workout. البداية تاعي كيفاش بدات؟ كان خويا كبير كان يدير جيدو، وبعد كبرت شوية تقول شي شت خويا يطريني جيدو كدا وانا ما نديرش. قعدت نقول يما دخليني دخليني دخليني، حتى وين جا نهار يما خلاص قالت لي اليوم نديك ندخلك. رحنا نشفى، رحنا ال bibliothèque ديال بير موندراس، دخلنا عند مولاد هذا طب واسمو، كتبت اسمي لقبي شحال خلصنا، قيل هذيك ضربه قيل 600,000 العام. وليت نوطريني، après نوطريني كنت sérieux sérieux sérieux. من بعد طلعونا نوطريني في des cartes، parce que كانت déjà راما، كانت déjà رايبه باش يعاودو يطلعوها. après عاودنا ولينا راما كي خلاص كي لعبت وطلعت، وعاودنا ولينا راما. la première compétition تاعي في حياتي درت cinquième، هادي année 2017. موراها في régional درت troisième، après في national زدت درت troisième. القدوة تاعي كاين بزاف، كاين دريس مسعود تاع وهران، كاين أسامة جدي، كاين شكون تاني، كاين اونو، كاين مالوياما، كاين ابي، كاين وكاين. حتى لدوكا راني متحصل على 7 ميداليات. ساعدني بزاف شيوخة، منهم الشيخ عتوت نور الدين، مراد بومدين، عادل إيمن صوران، موح دونكا، أمينة تمار، ومهدي يوسفي. أنا قيم التجربة تاعي parce que مانيش نشوف فيها ناجحة، نقول مانيش نشوف فيها تروح بعيد، مانيش نشوف فيها تقول شي avenir زعما نقولو دير بيها دراهم ولا جيدو تقدر تروح بيها بعيد، كيف فاهمة؟ ماهيش ايوا على parce que فيها بزاف حيجوك صعوبات وحيجوك مشاكل بزاف. ما يوكلش جيدو، جيدو ما يوكلش. العلاقة اللي واجهتها les blessures، تبليسة تكون عندك compétition nationale ولا internationale ما تقدرش تدخل. واش تاني ميدك، كي بديت انا العرق الاول اللي تقولشي اللي واجهته في حياتي الاول في الجيدو، تقولشي ما كانش عندي كيمونو. خدمت هذه في هذه باش شريت كيمونو بالعقل بالعقل، من بعد شريت كيمونو في l'origine، ومن بعد بديت ندخل les compétitions. ما كنتش قادر نشري كيمونو مع الاول، خويا كان يسلف لي في كيمونو تاعو. après بديت نخدم ونطم، بديت نخدم ونطم، بديت نخدم ونطم، حتى وصلت prix تاع كيمونو normal، ما l'origine ما الكود. ومن بعد كي بديت نكلاسي كدا كانت الرامة داعني شوية، parce que على بالهم باللي مصغر زوالي ويونطريني sérieux وحاط راسو، هما تاني كانوا يدعموني. وانا واش كان عندي سما شريت كيمونو شباب. قلت ما بديت ندخل les compétitions الحمد لله لحد الان. الكيمونو الاول اللي شريته في l'origine كان يدير السعر تاعو 3 ملايين، حوالي 3 ملايين، 3 ملايين ونص. انا دوكا مانيش نشوف مستقبل في الجيدو اختي، دوكا مستقبل تاعي في الجيدو مانيش نشوف مستقبل. parce que مانيش حاط راسي فيه كيما كنت. دوكا تقولش راني حاط راسي في street workout، في ال corps والتقلاع. كوثر علا هي بطلة الجزائر، وحققت الكثير من النجاحات والميدالية الذهبية والبرونزية، وإن شاء الله نكونوا كما هي ولا خير منها إن شاء الله. أنا حاجة اللي نحبها بزاف دوكا هي رياضة street workout. ممارسة رياضة street workout اللي نحبها ونعشقها بزاف، اللي خلاتني نتعرف على بزاف ناس قاريين وناس واعيين، وخلاتني ندير corps شباب، ولات عندي صحة اللي بالك اللي قديت 18 سنة ما عندهمش. الحمد لله، ان شاء الله نزيد نكمل فيها، وان شاء الله نزيد ننجح فيها، وان شاء الله نزيد نبان فيها. الرياضة اللي نتبعها هي بالون، نتبعو زعما نقولو كي تكون coupe d'Arabe ولا coupe du monde ولا Champions League، هذا ما كان. فعلا كنشجعو محليا. مولودية. نشوف أن النادي مولودية الجزائر ستتحصل على championnat. أنا استفدت بالجيدو، استفدت ناس اللي ولات توري لي عفايس في الدنيا، كي فاهمة، ولا توري لي عفايس في القراية، عفايس في الخدمة. رياضة الجيدو اللي نحبها بزاف و تقولشي خلاتني نتعلم بزاف عفايس، بزاف عفايس les techniques، ما خلاتني تقولشي نكون sérieux في حياتي. هي على كل حال كي تكون انت جواد كي برا تمشي برا الناس تقادرك، même بلا جواد كي تكون صحيح برا تكون عندك corps الناس تقادرك. هي الاهداف تاعي في حياتي نولي مليح في حياتي، نولي لاباس بيا باش غدو من غدو ولادي يعيشوا مليح، مرتي تعيش مليح، وغدو من غدو اش كي نموت نخلي ولادي يعيشوا مليح تاني، ولاد ولادهم يعيشوا مليح. نحتاجو من السلطات يدعموا رياضة الجيدو، parce que كاين بزاف les athlètes راهم sérieux وراهم حابين يلحقوا بالجيدو، راهم حابين يروحوا بعيد باه.